بدنا نعمل لكم هاي الحلقة نشوف فيها المتابعين واحلى جمهور في العالم كله. احنا عندنا جولة في الجامعات الفلسطينية مع ال comedy club، جولة عروض stand up comedy، فمتشجعين كثير ومبسوطين كثير نروح نشوف الشباب والصبايا في كل الجامعات الفلسطينية. يلا. أنا عندي مشكلة. مبين. يا كذابين. أمانة عليك يا ليل طول، وهات لعمري من الأول. تعيش على لا والله ما بتعرف. وكيف بدك تتخرج؟ هذا بيشبه كل شيء الا البني ادمين. له رجلين اثنين.